السلام عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، والفيديو تاعي يلقاكم في احسن احوالكم ان شاء الله. خواتاتي لاول مرة تنضم لقناتي نقول لكم مرحبا بكم، شرفتوني ونورتوني. واللي ثاني ماهيش مشتركة في القناة نقول لك اشتركي في القناة، فعلي زر الجرس هكا باش يوصلك كامل جديد ان شاء الله، ويوصلوك الوصفات ان شاء الله غير الشابة غير المطرطقه تاع شهر رمضان باذن الله، وغادي تعجبك القناة ان شاء الله. المهم اخواتاتي اليوم كما راكم تشوفوا غادي نشارك معكم مشتريات تاع رمضان ولا المشتريات اللي كنت شريتهم مؤخرا باذن الله يعجبوكم وتدوا فكرة. وغادي نشارككم كما قلت لكم كاع المشتريات مع الاسعار اكيد، باش هكا يكون على بالكم وحده تكون ناوية تشري ولا يكون زعما تكون دايه فكرة على les prix ولا ومع الاخير نقول لكم بلي les prix يكونوا زعما على كل كيما نقولوا كل ولاية وال prix تاعها، بصح تقريبا راهم كاع كيف كيف، والغلاء راه partout راكم تعرفوا. هذه هي خواتاتي. المهم غادي نبدا لكم بال اول حاجة اللي كنت شريتها. المهم اخواتاتي اول حاجة غادي نبدا لكم هذا ال plat اللي كان في خاطري من داش حتى اللي شريته باش ريحت هذا ال plat خواتاتي هكا كبير، هذا من الحجم الكبير. كاين الكبير كما راكم تشوفوا كيما هذا، وكاين اللي صغار عليه، كاين صغار عليه زعما يجوا غير هكاك ثاني بنفس اليد كامل. المهم اليد تاعو كما راكم تشوفوا ينقلعوا normal، يولي ال plat عادي تقدوا زعما تغسلوه، وهذو غير تمسحوهم وتعاودوا تبلاصيوهم ثاني. حاجة شابه حاجة top خواتاتي. هذا خطره اللي فاتت لقيته 130 mille، هذا الحجم الكبير، بصح الخطرة هذه زادوا فيهم زعما خلعت واحد ال prix. هذا شريته 155 mille يعني 155 الف. كما قلت لكم الله غالب كان عاجبني فكنت شريته. هذه هي وندمت لي ما شريتهاش الخطرة اللي فاتت كي كان 130 mille. المهم هذه هي، هذا وين كتب المكتوب وكنت شريته. voilà خواتاتي. واش غادي نقول لكم ثاني خواتاتي، انا هاد المشتريات اللي غادي نوريهم لكم ما كنتش شريتهم كامل على ضربه، كنت كل خطره نشري حاجة، كل خطره نشري حاجة حتى اللي لميتهم كامل وبغيت ندير لكم هكا عليهم فيديو. voilà هذه هي خواتاتي. المهم اول حاجة كنت شريت هذا هو اللي كنت شريته التالي، يعني هذه هي خواتاتي. المهم هذا الاول كنت شريت ثاني هذا تاع dessert كما راكم تشوفوا، شوفوا كيف يجي. ثاني حاجة شابه بالبزاف، حاجة هكا نقولوا كي تحطيها ما تحشميش بيها، حاجة تحمر الوجه ما شاء الله. شوف voilà هذا كيما هذا يعني نفس la matière زعما حاجة كيما كنتم تشوفوا فيها هكا جاي doré شباب. وانا من عشاق الماعين ال doré، يعجبوني زعما صح ما نكذبوش، يزيدوا النص في الطابله. هذا كنت شريته 85 الف ثاني، بكري كان ب prix ومن بعد زادوا فيه كل شيء، زادوا فيه خواتاتي، والغلا راه النار. شوالا برك حنا فينا هكا طبيعة الله غالب. انا وحده من الناس كي ندخل المحلات تاع الماعين ما نقدرش نحكم في روحي، ما الله غالب. هذه هي، هذو هما حنا وهذو هما النساء الجزائريات. voilà هذه هي خواتاتي. كنت شريت كما قلت لكم ثاني حاجة هذا تاع هكا تاع ال dessert، شوفوا حاجة شابه مع هذا ال plat روعه. المهم كنت ثاني شريت هذو خواتاتي، هاد les bols ولا هاد الغرافه تاع الحريره تاع الشوربة. ثاني هذو خواتاتي انا كان عندي service، عندي زعما service complet ماشي كامل، بصح راني كل خطره نشري له حاجة، كل خطره نشري له حاجة حتى لي نكملو كامل، وغادي نوريه لكم ان شاء الله في اخر الفيديو. المهم هذا كنت شريته لما رانيش والله لما رانيش غالطه، كنت شريتهم normalement 18 mille ولا 15 mille للوحدة، ما عقلتش، normalement 15 mille ما عقلتش والله ما عقلت. المهم شريت 6 منهم ثاني. هذه هي. كنت شريت ثاني هذا ال plat الكبير تاعهم، يعني يتبع هذا الغرافه ولا هذا les bols. voilà هذا كنت شريته ثاني تاع deuxième plat، زعما نسحقوه في رمضان deuxième plat، roulé ولا جلبان ولا زيتون ولا المهم تاع deuxième plat. هذا من الحجم الكبير كامل، خاطرش كاين الصغير عليه هكا يجي كيفاه في الشكل بصح شوية اصغر منه، مستطيل هو اصغر منه، وكاين المربع وكاين عبالي بلاكم تعرفوهم هذو راهم partout. هذه هي خواتاتي. المهم كنت كما قلت لكم هذا شريته 55 mille. هذا شوفوا كان بكري كي يهبل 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 كاع في ال prix ولي 30 mille، 30 mille ما يفوتهاش. هذا الخطرة لقيتهم 55 mille، يعني كما قلت لكم كي غلات الحالة ولا 55 الف. هذه هي ثاني كنت شريته كيما هكا نسحقه، بغيت راني كيما قلت لكم بالعقل ونكمل في ال service ان شاء الله. voilà كنت شريت ثاني هذه القرعة تاع الماء، هذه كانت عندي وحده نفسها وكانت تكسرت لي الله غالب، فكنت عاودت شريت هذه شريتها 15 mille وحدها هكا. هذه هي تاع الماء نسحقوها في رمضان وكامل. شريت ثاني خواتاتي هاد les ramequins، شوفوا ثاني تاع تيراميسو ولا اي حاجة ولا flan ولا تحليه، هادو تقدروا خواتاتي تدخلوهم حتى لل four، زعما جايين حاجة solide ما شاء الله، وحاجه اللي ما تندموش فيها، وكانوا عاجبيني من دا شحال. ايا ثاني شوفوا حاجة زعما يرفدوا ما شاء الله، يبانوا لكم برك صغار بصح هما يرفدوا الله يبارك. شوفوا حاجة شابه، كنت شريت منهم 6، يعني 3 ب30,000، صافي 6 ب60,000. كنت شريت كيما راكم تشوفوا زوج paquets كيما هكا، كل وحده فيها 3. voilà هذه هي. شوفوا خواتاتي هادو خواتاتي، شوفوا التيراميسو يجي فيهم سينما، طبقات باينين، يجوا شابين كما قلت لكم، يدخلوا لل four وتقدوا تقدموا فيهم تحليات وراكم شايفين. هذه هي. شوفوا كنت شريت منهم كما قلت لكم زوج، صافي ب60,000، 3 ب30,000، كل كرتونة وحدها. شريت ثاني هذا العلب. voilà انا هذا العلب نموت عليهم، كل ما نخرج نشري، لازم كل ما نخرج هذو نسحقوهم بزاف هكا كي تزايد لكم ماكله في رمضان. شتو des fois تزايد لكم غير حاجة قليله، ما ديروهاش في الطوبسي كامل تدخلوها الفريجيدير، ديروها برك في هذا les boîtes و c'est bon، même زعما ما تديلكمش place في الفريجيدير بزاف. شريت هكا هاد الالوان زوج، هذا في ال rose وفي ال bleu. شوفوا خواتاتي ها صغيرة. انا هادو صراحة شريتهم كما قلت لكم على الماكله، وشريتهم ثاني على الفروماج تاع البيدو اللي غادي نشارك معكم التدبيره تاعها باذن الله. نبغي هكا نقص في كل علبة باش كي نسحق نجبد، يعني ما نضطرش نجبد كامل البيدو الكبير. ثاني خواتاتي هادو شريتهم في 3 هكا في رحبه ب10,000، شريت منهم زوج، صافي 20,000. voilà هذه هي. شوفوا كي شابين صغار ظراف، ما يدولكمش ال place في الفريجيدير. هذه هي. بسم الله. كنت شريت ثاني خواتاتي هذو الباسينات هذو، ولا شوفوا من الكبيرة للصغيره، ثاني هذو 20,000 في 3 هكا 20,000. ثاني la couleur عجبتني بزاف بزاف شابه. voilà شرينا ثاني. وشريت خواتاتي ثاني هذو تاع هذو كنت شريتهم ماشي هاد الخطرة، شريتهم كي رحت المغنية. هذو شريتهم ثاني normalement 15,000 ولا 12,000 الحبة، ثاني ما عقلتش، المهم بين 12,000 15,000، واقيلا 15,000 الحبة الله اعلم. كنت شريت منهم ثاني 6 هكا. انا عندي طاجين تاع فخار راني شاركته معاكم ثاني في واحد الفيديوهات ما قبل، مطلي كيما هكا بهاد la couleur. كنت شريت له هاد الغرافه ثاني على حسابها هكا باش كي نحط ثاني نحط service complet مع soupière مع كلشي، المهم حاجة كامل تقليدية. هذه هي خواتاتي. المهم كما قلت لكم ثاني كنت شريت هكا 6 منهم، ثاني جايين ثقال ملاح. وشوفوا خواتاتي من جايين مطليين زعما وجايين brillants، زعما يبريو، ماشي هذوك اللي جايين هكا حرشين ولا جايين رطبين، ما شاء الله شابين. وش ثاني كنت شريت اخواتاتي ثاني هذه صح تاع هريسه مايونيز ولا زيتون ولا كاتشاب ولا اي صوص زعما تبغوا تحطوها هكا في الطابله تاعكم مع اي حاجة، المهم راكم على بالكم. هذه شريتها 30,000 خاطش جاية dorée، شوفوا جاية dorée وجاية متينة الله يبارك، هذه شريتها 30,000. voilà خواتاتي. وكنت ثاني شريت هذو الاخرين، هذو برك منا. شريت هذو ثاني خواتاتي تاع الطابله هكا نحطو فيها، هذه تاع الكيسان وهذه تحطوا فوقهم هكا les assiettes ولا les plats كامل. شريت ثاني يجو 6 من هذو من الكبار و6 من هذا الصغار، هذو زعما تحطوا فيهم كيسان كيما قلت لكم وكامل. وهذو des assiettes، هذو شريتهم 150,000، 150,000 يجو 6. ثاني خواتاتي كنت جربتهم، الحطه تاعهم تجي top، تجي ما شاء الله. شوفوا يجوا يزيدوا لكم النص في الطابله. voilà هذو فيهم 6، 6 من دو صغار و6 من هذا الكبار. شريتهم هكا ثاني حاجة شابه بالبزاف doré، راكم تعرفوني انا نموت على ال doré. voilà كيما هكا الله يبارك، زعما حاجة شابه بالبزاف. شو شرينا ثاني؟ كنت ثاني خواتاتي صحة هذو les cure-dents هذو تاع الديكور هكا تسحقوهم راكم تعرفوا. شريت هذو ثاني تاع les mini tacos ولا هكا كاش مملحات هكا تحكموهم ثاني ها. voilà هذو والله ما راني عاقلة على prix تاعهم parce que كنت شريتهم في ذا شعال، ما رانيش عاقلة، ما انا الله غالب ما نعقلش على les prix. المهم ماشي غاليين خواتاتي، حاجة زعما ماشي غاليين خاص. هذه هي. هنا خواتاتي كنا كملنا مع الماعين، دروك نوري لكم ثاني حوايج اللي كنت خيطهم لرمضان. كنت خيط طابليه هكا بها بالسربيته تاعها، شوفوا زعما spécial تاع رمضان. Voilà جديدة هكا بها بالسربيته تاعها، طابليه شابه في الكتان تاع السرابيت، ثاني حاجة شابه بالبزاف ومخيطه غاية زعما ما شاء الله، الله يعطيها الصحة اللي خيطتها لي. المهم وهذو ثاني هذا ال nappe اللي راهم دايرين حاله في مواقع التواصل الاجتماعي. شوفوا هذا ال nappe ثاني هكا تاع طابله تاع spécial ثاني تاع رمضان، ها شوفوا هكا مكتوب فيه رمضان كريم، ثاني حاجة شابه بزاف. Voilà هاي هنا مكتوب رمضان كريم، زعما spécial تاع رمضان، هذا تفرشوه غير في رمضان وترفدوا. شوفوا فيه هذا les trucs هكا تاع رمضان خاصين برمضان، ثاني top خواتاتي. غادي نشارك معكم ان شاء الله كي نفرشه فوق الطابله. المهم غادي نشارك معكم كل شيء، ما غادي نفوت عليكم والو. شريت هذا خواتاتي ثاني ذا البلاستيك اللي يجي فوق سكاي ولا يجي فوق هكا les nappes هذوك اللي يكونوا غاليين شابين فوق الطابله، باش يحافظ لكم عليهم كي تحطوه فوق الطابله تاعكم راه ما يبانش كيما هكا مكرفص، يبان رطب lisse، يبان زعما يغطي لكم ثاني couvrir لكم ال nappe تاعكم غاية، ما يتوسخش بزاف، même حاجة تدفق عليه ولا تمسحوه facilement ويحمل غاية سخانه وكاع ما حاجة شابه. هذا normalement 35000 ثاني للمتر، انا كنت شريت متر ونص. كنت خيطت ثاني خواتاتي هذا حي راحوا لي كاع ال sachets. خيطت ثاني هذا les serviettes، normalement ثاني راكم شايفينهم راهم دايرين حاله surtout في الفيسبوك. شوفوا هذو ثاني مخيطين top، مخيطين ما شاء الله وجايين كبار وافيين، زعما حاجة شابه بالبزاف. شوفوا تغطوا بيهم ولا تحطوهم في الطابله تاعكم في رمضان، ثاني هذو spécial برك تاع رمضان، صافي تحطوهم غير في رمضان وترفدوا تدسوهم حتى رمضان تاع العام الجاي. هذه هي خو ان شاء الله يا ربي، الله يطول الاعمار برك. هذا مكان ثاني هنا كاتبين فيهم رمضان كريم بالفرنسي، ها شوفوا ثاني حاجة هايلة، tissu تاعهم ثاني شباب بزاف. شوفوا خواتاتي خياطة ما شاء الله متقونه، الله يبارك، الله يعطيها الصحة ثاني اللي خيطتهم لي. هذو كانوا 66,000، صافي كل سربيته ب10,000، كنت خيطت منهم 6 ثاني هكا كيما راكم تشوفوا. ها voilà خواتاتي، زيدوا شنورو لكم ثاني. وكنت ثاني شريت هذا اللي راهو في شعال في خاطري، كل خاطره نقول نشريه ونعاود نحبس نشتري. هذا الخطرة كنت شريته هذا chemin de table تاع ال fourrure. شوفوا تاني حاجة شابه بزاف، شوفوا تزيد لكم النص في الطابله الله يبارك. شوفوا في هاد العفسة منها هكا، المهم top حاجة الله يبارك ما شاء الله. Même la couleur عجبتني بزاف. انا كنت باغي نشري في ال marron وما لقيتش، يعني على حسب التفريشه تاعي على حسب الصالون، بصح ما لقيتش. اي كنت شريته في هاد la couleur شابه شابه بالبزاف. شوفوا خواتاتي même كي تحطي حاجة فوقها ولا تبان ثاني ما شاء الله. شوفوا fourrure هايل الله يبارك. Voilà كيما هكا و c'est bon خواتاتي. بقى لي حاجة تاليه برك اللي هي هاد المخاد. وخيطت ثاني هاد المخاد هكا ديكور، زعما تحطوهم في الصالون تاعكم ولا هنا برك راني مقربة التليفون بعثت لكم هكا شوية. شوفوها ثاني مكتوب فيهم رمضان كريم. هذه على حساب هذا ال nappe تاع الطابله اللي كنت خيطها، يعني même tissu كتان واحد اللي هو اللي كانت خيطت لي به ال nappe تاع الطابله، وخيطت به هذا les coussins صغار ولا هذا المخاد صغار هكا des jetés، يجوا في هكا تحطوهم في السهرات، زعما في سهرات رمضان تحطوهم في الصالون تاعكم يزيدوا النص الله يبارك. Tissu شباب زعما خياطة ثاني ما شاء الله، spécial ثاني تاع رمضان، يعني تحطوهم في رمضان يكمل رمضان ترفدوهم. هذه هي خواتاتي حاجة ديكور هكا شابه، نديروا اجواء كيما هكا خواتاتي. المهم هذه هي، وهذو هما المشتريات خواتاتي اللي كنت شريتهم. وهذو هما وشريت خواتاتي ثاني هذا ال support اللي هذا spécial تاع طاجين الفخار. انا كنت شريت طاجين شاركته معكم خواتاتي في الاول كامل، وبرك كان خاصني ال support تاعه كنت شريته ثاني. هذا شريته من مغنيه، شريته مع هاد الغرافه على جال هاد الطاجين هكا باش نحطو فيه. شوفوا خواتاتي زعما ما يطرطق لكمش، تحافظوا عليه مده طويلة ويبقى لكم كيما راهو هكاك ترفدوه. شوفوا هكا مليح، زعما même النار تكون شوية بعيدة على الطاجين تاع الفخار وما يوليش يلصق لكم وكامل. هذه هي شريته spécial على جال هذا الطاجين خواتاتي. شوفوا حطيته تجي top مع هذا الثاني كنت سييته، بعد لكم برك التليفون هكا باش تشوفوا. Voilà شوفوا خواتاتي هكا تحطوه مع هاد الغرافه يجي top مع اللي عندي soupière ثاني في الفخار، تجي زعما حطه شابه. من بعد نزيد نكمل لها كاع صوالحه باش تولي. حطه spéciale تاع هكا تاع اواني، حطه تقليدية كيما نقولوا. voilà خواتاتي، هذه هي وهذا هو، وهذو هما كامل المشتريات خواتاتي اللي كنت شريتهم مؤخرا، وشريتهم spécial كما قلت لكم الرمضان. à part الطاجين خواتاتي اللي كنت استعملته، كنت طيبته شحال، كنت طيبت فيه شحال من خطره. زعما هو الحوايج اللي كنت شريتهم من رمضان، كاين هذا اللي استعملته و les tapis ثاني تاع الكوزينة ثاني، ما صبرتش حتى رمضان وحطيتهم، كنت حطيتهم direct وراني غاسلتهم معاودتهم شحال من خطره، برك صورتهم لكم كي شريتهم، دوك نوريهم لكم. وهذو هما خواتاتي les tapis اللي كنت شريتهم، وهذو هما كيما راكم تشوفوا فيهم جايين هكا 3 pièces. يجي هذا الطويل اللي راكم تشوفوا فيه، زعما الله يبارك جاي طويل جاي وافي مليح، حاجة شابه. وفيه ثاني هذو زوج الصغار كيما هكا، même هذا الصغار تاوعه ويجو زعما ماشي صغار صغار كامل، جايين كبار، بالك راكم شايفينهم، اغلبيتكم راكم شايفينهم في زعما برا في الحوانيت، جايين حاجة شابه، جايين خفاف. شوفوا في الغسله ما يتعبوكم، ما تبذلوا عليهم مجهود ما والو، حاجة top. même تقدو حتى ديروهم زعما في ال machine à laver تغسلوهم normal مع التالي كامل. voilà هادو هما انا خواتاتي هاد 3 pièces كنت شريتهم ب 150 mille، اي 150 الف، ماشي غاليين بزاف، وثاني حاجة شابه. voilà هادو هما اخواتاتي. وثاني هنا بغيت هكا ندير لكم مع تالي حطه هكا spécial تاع رمضان. هنا ما تضحكوش عليا، خاصني غير المغارف برك ما كنت حطيتهم. المهم راني ناوية ان شاء الله نشري ثاني هذوك ال doré، غادي تشوفوهم باذن الله في رمضان الا شريتهم. لا ما شريتهمش غادي نحط غير الماعن اللي عندي، غير المغارف عفوا اللي عندي، و c'est bon. هذه هي. المهم كنت وريتهم لكم كيما هكا. شوفوا خواتاتي هذا هو service انا اللي كان عندي، راهم عندي وحدين في ال noir بصح ما غاديش نحطهم كامل في رحبه، كنت حطيت ال noir غير تحت الغرافه هكا باش شوية نكاسي la couleur ما يجينيش كلش ابيض. voilà خواتاتي اللي راكم تشوفوا فيهم قدامكم، حطيت هذوك تاع الطابله ولا مانيش عارفه والله اسمهم كيفاه، دوك المدورين، وحده درت فيها الكاس والاخرى حطيت فيها هكا ال plat وزدت فوقها غرفيه هكا تاع حريره. شوفوا هذا السرابي ثاني top الله يبارك. هذا هو ال plat خواتاتي اللي قلت لكم كنت شريته جديد، à part هذا هو اللي شريته برك، الاخرين كانوا عندي ما قبل. قلت لكم راني كل خطره نشري زوج ثلاثة زوج ثلاثة حتى اللي نكمل كامل ال service باذن الله. من كل حاجة نشري ستة ستة هكا ويكمل عندي service كامل ان شاء الله. voilà هنا هذا ال plat، هذا كان هذا الطويل، شوفوا الكبير ندير فيه deuxième plat، هذاك ال carré اللي منا ندير فيه الحلو اللي ملهيه راهو جاي كبير ثاني ندير فيه سلاطه، وهذاك الطويل ندير فيه الطويل الصغير ندير فيه المملحات. وهذا هو الفيديو تاعنا خواتاتي اللي بغيت نشاركهم معاكم اليوم، نتمنى ان شاء الله يعجبكم ونقول لكم سلام.